السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، محبين قناة ابن النعمان. أهلا ومرحبا بحضراتكم. النهاردة فيديو جديد، وبنتكلم في الفيديو عن أزمات التي تتوالى على نادي الزمالك. بعد كده النهاردة مفاجأة، والفيفا تصدم نادي الزمالك صدمة كبيرة جدا جدا النهاردة في غرامة كهرباء. الفيفا ولجنة الانضباط بالاتحاد الدولي تمنح كهرباء شهرين. يا كهرباء معاك شهرين عشان تدفع الفلوس لنادي الزمالك، عكس ما توقع وعكس الامل، لان كان في امل كبير جدا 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 لدى نادي الزمالك ان هو يتم دفع غرامة كهرباء والزام كهرباء بدفع الغرامة في الوقت الحالي. ولكن الان الامل راح. طب الحل فين؟ الازمات الماليه الطاحنه تضرب نادي الزمالك الكيان. اقاويل كتير واشاعات كتير، ويعني من ازمه لازمه. ولكن اسوريو حتى النهار الراجل بيتكلم، هتحلوا المشاكل دي ولا مش هتحلوها؟ انا عايز فتوح، هتجددوا له ولا مش هتجددوا له؟ زيزو هيمشي ولا مش هيمشي؟ انت بالله عليك كمشجع زملكاوي هتعمل ايه؟ الناس خلاص زهقت. اخطاء مين ومين اللي هيتاثر ومين اللي مش هيتاثر؟ كل ده نادي الزمالك وجماهيره والكيان العريق. خلاص نادي الزمالك بيضيع حرفيا كده، بتضيع. تناشد مين؟ تناشد رجال الاعمال. لما كانت غرامه كهرباء تدخل رجال الاعمال عن طريق تسويق كهرباء بالاعلانات وبالدعايه، كل ده عشان يسندوا اللاعب، يدفعوا 100 مليون وجمعوا فعلا 100 مليون. ومحدد يعني معلوماتي ان كهرباء ما دفعش كتير من جيبه، مثلا عايز اقول لك ربع مقدم عقده، خد 14 مليون من الاهلي مقدم العقد، دفع جزء بسيط منهم، والباقي رجال اعمال وحملات دعائيه. وكل ده فين بقى نادي الزمالك ورجال الاعمال بالنسبه؟ احلى ناس تتكلم وتقول لك ايه؟ والله المستشار مرتضى يطلع من الصوره ومجلس الاداره ده يستقيل، واحنا هنخش ندوا 100 مليون 200 مليون ونحلوا الازمه. في ناس بتقول لك والله زيزو. خلي بالك النادي الزمالك والفرقه مبنيه على 3-4 لعيبه: شيكا وزيزو وزيزو واحمد فتوح ومحمد صبحي ولاعب او 2 كمان. يا جماعه هذا الكيان العريق هيروح في ده، هيروح والله. وهتقول لي بقى انت وازاي مش، وازاي الجماهير هتسيب النادي ومحبي ومجلس اداره والدوله؟ كل ده النادي يعني ازمه القيد بنتكلم عليها بقى ان دخلنا في شهر ازمه قيد، وبعد كده ترجع ازمه قيد تاني، وازمه قيد تالت ابراهيم انضاي، وجاي لك ازمه رابعه خالد بوطيب جاي في الطريق. ايه اللي بيحصل ده؟ ايه اللي بيحصل في نادي الزمالك ده؟ ايوه من حقك يا كهرباء تقعد في الساحل وتكتب منشط راحة البال. هي فعلا يا ابني والله راحة البال هي فعلا عفوا راحة البال. بس هو الجماهير محروق دمها. كل شوية احلى حاجة في الاعلام مصر والله، اعلام صادق فعلا بجد، يعني لا اعلام خطير. الزمالك هيجيب رمضان، الزمالك هيجيب مش عارفه ناصر، الزمالك الحق في ايه؟ الزمالك خطف نجم الاهلي، الحق في ايه؟ الزمالك جاب يعني حاجه لا تطاق بجد، حاجه لا تطاق، ولا في صفقات. طب انا هقول حاجه بسيطه: ابقي على اسري، ودي للعيبه دي فلوسها والمدرب ده فلوسه، وفك القيد وما تجيبش لعيبه جديده. ما تدعمش الصيف ده، ما تدعمش، ودعم في الشتاء عادي.
ما تدعمش، والله العظيم ما تدي اللعيبه دي فلوس. الكواليتي بتاع لعيبه نادي الزمالك ضعيف، هو مش قوي عشان تبقى عارف، ولكن اللاعب لما ياخد فلوس والدنيا تروق، لا الوضع بيفرق كتير جدا جدا جدا. وخلينا نشوف الايام الجايه حتى هتقول ايه. الله يكون في عون نادي الزمالك وربنا يستر. نادي الزمالك ما قداموش غير حل. قال لك هبيع فتوح، هبيع سيد نيمار، هبيع احمد سيد زيزو. الكلام كله يعني مش معقول، مش معقول ان يكون الحل بتاع نادي الزمالك هو ده، ابيع. مش معقول. خلينا نشوف وربنا ييسر الحال يا مسهل الحال. يلا وعاش الزمالك.